السيدات تتطلب الأنظمة الصحية في دبي نشر المقصورة طائرة قبل الإقلاع وتم ذلك بعد قليل. أجرد تغطية الأنف والفم بالمضمار العنان أثناء رش المقصورة. وشكرا. The gentleman health regulation in Dubai requires that the cabin be sprayed before takeoff. This will be done shortly. You might
مستمتعين مرحبا بكم في مطار دبي. حتى التوقيت المحلي ينشر الساعة 12:40 بعد الزوال. تبلغ درجة الحرارة الخارجية 29 درجة مئوية. يجب منكم البقاء جالسين في